اي واحد لا قدر الله وقعت ليه الجلطه، 4 السوايع الاولين يكون مشى فيها المستعجلات باش يعلقوا ليه واحد السيروم، تيديروا ليه فيه واحد الابره كتحل ليه داك العريق اللي فيه ديك الجلطه. هذا هو الغلط اللي درنا وما ديناش الام ديالي في ال4 السوايع الاولين باش يتحل هذاك العريق ديال الجلطة الدماغيه. تبعوا معايا الفيديو، فيديو توعوي وغادي نشرح لكم فيه كيفاش وقع الام ديالي والاعراض اللي جاوها قبل الجلطة الدماغيه. حاجة وحده اللي كنطلب منكم، الله يجازيكم بالخير، الدعاء، الدعاء ليا مع الام ديالي، جزاكم الله خيرا. الله يحفظ جميع امهات المسلمين يا رب. الاعراض اللي جاو الام ديالي هو التنمال في الجهة اليمنى، تقالت عليها وفي الجبهه، وبدا الحريق شوية في راسها، وتقالت عليها رجلها اليمنى، وال tension كيطلع، مرة تيطلع مرة تيهبط. هذاك الشيء اللي كانت تحس به مسكينه. ملي كنهضر معانا في التليفون قلت لها سيري دوزي امي، سيري شوفي شنو عندك. قالت لي كانت نهار الاثنين وغادي نمشي، ومسكينه هي وقعت لها الجلطة قبل من ما تمشي عند الطبيب. غوتات واحد الغوته في هذيك الليلة اللي وقعت لها الجلطه، غوتات واحد الغوته سمعوها خوتي، جاو تيجريو، والاب ديالي ما اتصلوش بيا انا لان كاينه في مدينة واحدة اخرى. ناضوا شافوها ما بقاش كتنطق، ما بقاش كتهضر. كيتواصلوا معاها، ما تيحاولوا انها تهضر، باش تيهضروا معاها باش تحاول انها تهضر، ما والو، ما كتخرج لها حتى شي كلمة ولا مزنزنه في الهضرة ديالها. كانت اليد ديالها والرجل باقي تيتحركوا، هما كيتصحابوا شي ماس ولا شي حاجة لانها كانت كتعاني من المس يعني، ولكن برات منه مده ديال 10 سنين، دابا ما بقاش كتعاني منه. كانت في قديما كانت تعاني منه. بقاو تيقراو عليها القران ونعسوها وداك الشيء. هذا هو الغلط اللي داروا، ما كانش عندهم معلومات ولا معرفة على داك الوضع اللي هي كاينه فيه، لان ملي مشات لعند الطبيب وخرج لها سكانير وداك الشيء، ملي داو سكانير خاصها السيدة تمشي قبل 4 السوايع الاولين فاش جاتها الجلطة باش يعلقوا لها واحد السيروم، السيروم فيه هذاك واحد ليبره باش تحل لها ديك الجلطه، لان طلع لها ال tension والعرق تسد ليها بالكوليسترول. الحمد لله على قدر الله وقدر. بالنسبة سميتو داو سكانير وخرجت لها الدواء، طبيبه اختصاصيه ديال القلب شافت لها القلب مزيان وداكشي كله، ولكن قالت لها راه طلع لها ال tension بزاف، طلع وهبط، قدر الله ولطف، الحمد لله. جات للدار، مشيت انايا عندها نشوفها، حيتاش الغد لي انا مشيت من عندها، شفتها لقيتها باقا يعني كتحرك يديها ورجليها وداكشي. من بعد بدات تدهور الحالة ديالها، ديناها للمستعجلات ديال محمد السادس، شافوها قالك السيدة خاصها كان عليكم تجيبوها في 4 السوايع الاولين فاش وقعت لها الجلطة الدماغية باش يديروا لها ديك ليبره في السيروم وتدوز ليها باش يذوبوا ليها داك الكوليسترول اللي حابس ليها داك العريق، ولكن قدر الله ما شاء فعل. بغيت انا شي دواء، بغيت انا شي مقويات يعلقوهم ليها وداكشي، قال لك لا، خاصها تمشي للدار ديروا لها الترويض وداكشي. جبناها للدار، بدات يديها كتموت عليها، رجليها كتموت عليها، ما بقاش كتحرك اليد ديالها، ما بقاش كتحرك رجليها، صافي نعسات، ما بقاش تقدر تنوض، صافي. مع دابا هي الصدمه، واصلا الام ديالي خوافه، ومني شافت راسها بحال زاد تازمات ولات اليد ديالها مابقاش كتحركها، الرجل ديالها مابقاش كتحركها، تزاد على النطق حتى هو ما مشى، صافي. تنوكلوها، تنشربوها، تنلبسوها، الا ما غسلنا، المهم كنغسلو ليها كلشي، كنديرو ليها حنايا. معاونة انا والاخت ديالي اللي كبر مني وكاع خوتي واختي الاخرى الكبيره. المهم بقينا معاونين. بدات الام ديالي كتدهور الحالة ديالها، رجعناها عاوتاني لمحمد السادس، عطاونا ادوية وحدين اخرين، جبنا ليها الترويض في الدار، ديناها لعند اختصاصي ديال الاعصاب وديال الدماغ. المهم داكشي اللي قالوا لنا كامل انها خاصها تتبع الدواء ديالها، ديال الدواء ديال الكوليسترول وديال واحد الدواء تيجري الدم باش يوصل الدم بزاف ديال البلايص. هادشي اللي قالوا لنا ديك الساعة. الام ديالي بقات غادية في هذيك في الشهر، دابا راه دازت 4 شهور على باش وقع عليها هادشي كاملو. الحمد لله على كل حال. بقينا كنديروا لها الترويض لهاديك الرجل، بقينا كنحركوها عليها حنا في الدار، كنديروها عليها. حتى ولات تتحرك ليها ديك الرجل شوية بشوية. دابا تتحرك كنوضوها الا ما شديناش فيها ما كتنوضش، الا ما نوضها ما كتنوضش، تتشد بيديها وداكشي، كتمشي على رجليها بجوجهم، ولكن تتخوى بها ديك الرجل اليمنى. اما اليد اليمنى ما كتحركش ليها نهائيا. في الاول راه ميته، ما كتهز ما كتحطها ما كتاكل بها ما حتى شي حاجة. ومسكينه تصدمات ملي شافت راسها بحال هكاك. الام ديالي شافت راسها فداك لانها خوافه بزاف. الحمد لله على كل حال. الدعاء مع الام ديالي، جزاكم الله خيرا. الله يحفظ جميع امهات المسلمين يا ربي ويحفظهم لكم يا ربي، اللهم امين. جلست معاها انا لمدة ديال شهر في مراكش. خليتها تحسنات الحالة ديالها شوية. الا نوضتيها تقدر تشد فيها بجوج، يشدها واحد من هنا واحد من هنا وديها مثلا واحد 200 متر وردها، يعني تجا ويجيبها بحال هكا على رجلها ويعاود يردها. ولكن باش تمشي هي ولا تنوض هي بوحدها ولا دير المسائل ديالها الخاصة، حتى شي حاجة ما تقدر ديرها. خاصك توكلها، خاصك تلبسها، خاصك دير لها كلشي، خاصها عناية اللي هي كبيرة. الحمد لله على كل حال. جيت انايا جا داك الوقيته مع العيد الكبير، جيت دوزت العيد الكبير هنا في الحكم ان الزوج ديالي ما غاديش يطلقوه من الخدمة لان مزيرين وهداك الشيء. دوزت العيد الكبير هنا. من بعد العيد الكبير مشيت عاوتاني لمراكش، مشيت عندها دوزت تما واحد المدة ديال سيمانه، ومن بعد جبتها معايا هنايا للعرايش. جبتها معايا هنا للعرايش، جابنا راجل اختي الله يجازيه بالخير في هذا النهار، انسان طيب الله يعمرها دار. جابنا في الطوموبيله ديالو، جبتها هنايا. كانت يعني لا دخلتو عندي اليوتيوب حطيت واحد story كنت حطيتو، راه كانت الا شديت فيها تتنوض، ولكن راه ما كتنطقش وما كتحركش يديها اليمنى، غير رجليها الا زيدتيها يعني شديتي فيها كتبقى غادية. اما باش تمشي بوحدها، باش توقف بوحدها، تقدر تطيح على وجهها. جبناها هنا للعرايش، جلسات جبتها مع جات معايا بنت خويا الصغيرة باش تعاونني. بعتناها من كلشي زعما باش تبقى هي، باش تولي بخير، حتى النفسية ديالها بخير. ولكن هي جاوها انهيارات عصبية، لان بزاف ديال الادوية خدات وعطاوها ادوية ديال باش ترتاح وداكشي. حيدوا ملي عاود دوزنا ليها تما في مراكش عطاوها ادوية واحد جين اخرين غيروا ليها، بحال كان هادوك الادوية بحال التاثيرات ديالهم من بعد ما تقطعوا ولاو ادوية واحدين اخرين بحال ما وافقوهاش، وجاها انهيارات عصبية عندي هنا في العرايش. بدات تتغوت بالنهار وبالليل، ولات كتشوف شي حوايج ما يعني بحال كتشوف شي حوايج بحال سميتو. من بعد انا رجعتها لمراكش باش تمشي تتبع عند الطبيب ديالها، ديال طبيب نفسي. داها الاب ديالي عند طبيب نفسي، عطاها الدواء ديال باش تكالما، ما باقيش حيت ما بقاش كتنعس نهائيا بالليل ولا بالنهار، ما بقاش كتنعس وكتغوت وتبدا تقدر تهز شي حاجة تزف بيها، اي حاجة كانت قدامها تقدر يعني تحيدها. تيجيها دابا جاها انهيارات عصبية بسبب ان النطق ما كتنطقش، الرجل ديالها ما كتقدرش تنوض هي راسها، اليد ديالها ميته عليها. والام ديالي راه عندها كدا 60 سنة، الحمد لله على كل حال، يعني شوية كبيرة، شوية ما كبيراش بزاف، ولكن الحمد لله على كل حال، قدر الله وما شاء فعل. الحمد لله. دابا الحالة ديال الام ديالي راها الحمد لله مستقره، الحالة ديالها كاينه مع الاخ ديالي الكبير قبل مرت خويا الله يجازيها بالخير ويحفظها. كاينين حدا جوج خواتاتي تيزوروها يوميا، كل وحده كتجي نهار نهار لا. انايا مشيت ديتها جيت، ان شاء الله غنعاود نمشي نزورها ان شاء الله باذن الله. وداكشي اللي قسم الله واللي في جهدي كنديرو الاتجاه ديالها، واللي في جهد اي واحد فينا راه كيديرو، وكنطلبوا من الله عز وجل انه ينزل الشفاء ديالو عليها والعفو، ويعفو عليها يا ربي، ويعفو على جميع امهات المسلمين يا ربي، والدعاء لها بالشفاء. الام ديالي كانت عندها مشاكل في كتهز الهم بزاف لولادها، وكتهز الهم المشاكل ديال واحد ولدها، الله يهديه على نفسه حتى هو، ويهدينا ويهدي الجميع يا ربي. وكتهز هازه مسؤولية في راسها، داكشي علاش وقع ليها هذا المشكل هذا. وكانت كلات ازير وكانت شربات ازير. ازير راه تيطلع ال tension، وكالت الكركاع، كتاكل الكركاع. الكركاع راه فيه واحد النسبة ديال سميتو تيطلع الكوليسترول حتى هو. كانت كالت واحد كمية ديال الكركاع، حيتاش هي كانت عاودات لي انا قبل ملي قلت لها اش علاش اشنو كليتي، فاش قالت لي راه تنملات ليا يديا وسميتو، قلت لها شنو كليتي شنو، تتعاود ليا انا شربت ازير، انا كليت هادي. كنقول لها علاش شربتي ازير، انت عندك ال tension ما خاصكش تشربيه. كتقول لك راه عشقتو مسكينه. دابا هي ملي عشقات هذاك الشيء كالتو، وقدر الله ما شاء فعل، لان هذاك الشيء غير اسباب والحمد لله. حتى المشاكل الانسان ما يهزش الهم، ما يهزش الهم في الدنيا بزاف. راه الهم ملي كتهزو اكثر من ما كتهز اكثر من الحمل ديالك، كتولي كيكونوا امراض، تيكونوا بزاف د الحوايج. غادي تشوفوا في اخر الفيديو يديها شوية كتحركها انا فاش كانت عندي في العرايش، هي شوية ما هي ما كتهزها ما والو بزاف، هي كتزعزع صباعها، يعني غادية في تحسن الحمد لله. الحمد لله معتني بها خويا الكبير ومرتو، كيجيو عندها خواتاتي، وحده تجي عندها نهار ونهار لا، الحمد لله على كل حال. وكي ولاد خوتي تا هما كيشدوا بيديها، كيديوها وكيجيبوها باش تحرك رجليها، والحمد لله على كل حال. الدعاء مع الام ديالي، جزاكم الله خير، الله يحفظكم. جمعي امي يديك، جمعي صباعك، جمعي هاكا، تلقي صباعك شوية، تلقيهم تلقيهم، لا بلاتي، هانتي هانتي خي ترخاولك صباعك. جمعي صباعك، جمعيهم، جمعي هذا، جمعيهم، كمشي يدي، كمشي يدي هاكا. جمعوا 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 هاكاك، جمعوا جمعوا هاكاك، تلقيهم هاك، طلع لي ردهم اللور، عاود ردهم اللور اللور هاكا. يلا بلاتي، ماشي. جمعي صباعك دابا، جمعي جمعي هاكاك هاكاك هاكاك، ها صافي.